رأيكم في طبق البانيه ده؟ الوصفة النهاردة تبقى حلوة قوي زي ما انتم شايفين كده. هاش ومقرمش من بره وطري من جوه، وفي مكونات غذائية حلوة قوي قوي. بالنسبة لطبق بابا غنوج اللي جنبه دوا، ان شاء الله هنعمل له وصفة لوحده، فيديو لوحده، وهنعمله بطريقتين. انا قلت بس اشوقكم يعني ليه. بالنسبة بقى للبانيه، زي ما انتم شايفين كده قطعة جميلة ومقرمشة وحجمها حلو قوي قوي. والمكونات اللي هنعملها او المقدار اللي هنعمله النهارده بيعمل عدد كبير. يلا بينا نخش على الفيديو. معايا الحمص اللي احنا بنعمل بيه حمص الشام او الحلبسه او بندخله في الكشري. معايا ربع كيلو انا غسلاه ونقعاه في ميه من امبارح بالليل، يعني بقاله 24 ساعه منقوع. ودلوقتي هنسلقه زي ما انتم شايفين كده، شطفته بقى شطفه كويسه، وهنسلقه على البوتاجاز بشويه ميه وحبه ملح. قيمته الغذائيه عاليه جدا جدا. داخل النهارده في الوصفه بتاعتنا بتاعه البانيه النباتي او الصيامي. ومعانا كمان بطاطس، 4 بطاطسات متوسطين الحجم، هقطعهم، قشرتهم وهقطعهم حلقات كده او مربعات ايا كان عشان يتسلقوا بسهوله على البوتاجاز. هنروح بقى على البوتاجاز وهنسلق الحمص والبطاطس. ادي الحمص غطيناه بالميه وهنحط عليه شويه ملح، والبطاطس برضو غطيناها بالميه وهنحط عليها شويه ملح. طبعا البطاطس احنا قشرناها وغسلناها وبعد كده قطعناها كده، عاوزه تسلقيها بقشرها وبعد كده تقشريها براحتك. اهم حاجه ما نغطيش الحلل عشان ما يفورش الميه تفور على البوتاجاز. وكمان دلوقتي هنشوف ان الحمص هيعمل زي رغوه كده، هنضطر نشيلها اوكي بعد ما يبتدي في الغليان اهو زي ما انتم شايفين. هنشيل بقى الفوم دوت، نتخلص منه عشان تبقى الميه رايقه فيه اوكي. وهنسيبه بقى يستوي. هو الحمص هياخد وقت شويه عن البطاطس تستوي بسرعه، لكن الحمص ممكن يقعد ساعه او ساعه الا ربع. اهم حاجه عندي يستوي كويس قوي. تمام. وهنرجع نشوف بقى هنعمل ايه في بقيه المكونات. مش هطول عليكم اوكي كده. الحمص طبعا البطاطس خلاص اتسلقت وبقت حلوه. الحمص انا حبيت اوريه لكم بعد ما طفيت عليه لانه هو خلاص اتسلق وبقى زي الفل. بس برضه هوريكم ازاي بشوفه. بجيب كده شويه وبالشوكه بقوم دايسه عليه، بلاقيه ان هو بيتهرس بكل سهولة، مش بحتاج ان انا اعمل مجهود. يبقى كده تمام. كل ما يتسلق اكتر كل ما هيريحني في الوصفة. فيعني اسلقيه على قد ما تقدري، يعني عارف يبقى عاوزاه يبقى زبدة كده، يبقى بيتهري. يلا بينا نشوف بقى هنعمل ايه. انا طلعت الحمص وحطيته في الخلاط، طلعته بمصفى حطيته في الخلاط. طبعا انا قلت لكم ان هو كان ربع كيلو اوكي. دلوقتي انا هحط من ميه السليق بتاع الحمص هحط شويه عشان ابتدي ان انا امشي الخلاط. انا مش هغرقه طبعا، هو تقريبا ممكن يكون اخد، يعني انا هحط كل شويه شويه لاني انا مش عاوزاه يبقى ميه، على اساس ان هو يقدر الخلاط يمشي معايا بكل سهوله وفي نفس الوقت يديني يعني خليط كريمي كده. فممكن يكون اخد حوالي نص كوبايه من الميه بتاعه السليق بتاعته اوكي. فاحنا نحط برضو حبه حبه على اساس ان انا مش عاوزاه يبقى سايب خالص، وهتشوفوا معايا دلوقتي واحده واحده. زي ما انتم شايفين انا كل شويه بزود شويه ميه وبقلب برضو بالمعلقه او الاسباتولا عشان ما يبقاش فيه اي حمص ما اتضربش اوكي كده تمام. هو
كويس قوي قوي قوي. بعد كده بقى هحضر ايه، هجيب بقى صينية واحط عليها لا اما ورقة زبدة، لا اما هحط عليها كيس سندوتشات، كيس كبير كده فتحته وهحطه عليه عشان هشكل واحط على الصينية. تمام. هبتدي بقى في التشكيل. التشكيل بقى زي ما انت عاوزه، بس انا هديها شكل البانيهيه. انت بقى عاوزه تعمليها بقى مدور مبطط براحتك، انا هحاول اشكل. انت ممكن تسيبي الخلطه دي في التلاجة حوالي ربع ساعه 10 دقائق ترتاح، مفيش مشكله، او تشتغل على طول. انا بصراحه اشتغلت على طول وهي حلوه وسلسه ومرنه معايا، ما تعبتنيش خالص في التشكيل زي ما انتم شايفين كده. بصوا ببتدي ان انا اشكلها وابططها على قد ما اقدر، اديها شكل الايه البانيهيه والحجم اللي انت عاوزاه. يعني انا عاملاها حجم يعتبر كبير مش صغير، فانت لو حابه تصغري عن كده حلو. هي بصراحه بتعمل كميه حلوه يعني. فزي ما انتم شايفين كده ادي شكل كده، وابتدي ان انا احطها فين على الكيس اللي حطاه على الصينيه. هشكل تاني معاكم، بكورها كده، وبعد كده احاول اديها شكل ايه بعد الكرة، شكل بيضاوي، او ابطط كده واجمعها او المها بايه بايديا كده من الجوانب، او ممكن تديها كرة وبعد كده تديها شكل بيضاوي بسيط، وبعد كده تظبطي بقى الشكل زي ما انت عاوزه. تمام. وطبعا انا مش عاوزاها رقيقه قوي ولا تخينه قوي، لان خلي بالك انا لسه هعمل كفر، فهي هتكبر عن كده كمان. فعشان كده بقولك انا عاملاها كبيره شويه، لو انت حابه تصغري صغري، هتديكي حجم حلو، وهتديكي كميه كمان كبيره عن اللي انا هعملها زي ما انتم شايفين كده. تمام. انا طبعا مش هطول عليكم، وهكمل بقيه الكميه وهنشوف برضو الدنيا هتمشي ازاي. اوكي. وهنا بعد ما عملت كل الكمية هحطها في الفريزر لمدة ساعتين أو 3 ساعات، أهم حاجة تجمد معايا كويس قوي. بعد كده هنبتدي نحضر إيه، نحضر الكفر. هتجيب كوباية دقيق وانخلها. تمام. طبعا يعني الكمية دي على حسب الكمية اللي عندك اللي هتعمليها. وبعد كده هحط عليها نص معلقة صغيرة ملح، فلفل وملح، يعني رشة ملح ورشة فلفل. تمام. وبعد كده هحط بقى ميه واحده واحده، هجيب كوبايه ميه جنبي واحط واحده واحده كده، وابتدي اقلب. انا مش عاوزاها مش عاوزاها حاجه سايله قوي ولا تقيله قوي، فكل شويه بحط شويه بشويه وبقلب. اوكي. هي مش هتاخد الكوبايه كلها، هي هتاخد يعني الكوبايه كلها الا حاجه بسيطه جدا، على اساس ان انا بحط حبه حبه، وانتوا برضو عشان النوع دي بيختلف، فبرضو حبه حبه لحد ما نوصل للقوام الايه المظبوط. تمام. اهو انا حاسه ايوه اخر حبه بقى دول.
احنا عملناه النهارده ممكن تعملوا كوبايتين دقيق عشان يكفي الكميه كلها. انا هقلي بقى جزء. يلا على البوتاجاز هنحط بقى الطاسه واحط فيها شويه زيت وهخليهم يسخنوا كويس قوي، وابتدي ان انا اقوم حطاه. هو كان عاوز يسخن اكتر من كده شويه بس يلا ما علينا. اوكي هبتدي بقى احط. لو حابين بعد ما تعملوه بالكفر تحطوه في الفريزر مثلا ربع ساعة او حاجة على اساس يثبت الكفر عليه مفيش مشكلة. انا عامة اشتغلت فيه على طول، ما اهو زي ما انتم شايفين اهو. بس هخليه على نار متوسطة على اساس ان هو يحمر بهدوء، لان ده بيحمر بسرعة. ولو انت خرجاه من الفريزر بتبتدي ان انت تحطيه وهو جامد. بصوا شكله الاول، بتقليه وهو جامد. اوكي وتهدي عليه النار، تخليه على نار متوسطه طبعا عشان يبقى جامد، عشان ما يبقاش خد لون من بره ومن جوه متلج. اوكي فلازم يبقى على نار متوسط. زي ما انتم شايفين كده شكله جميل جدا ومقرمش وحجمه حلو. فلو حضرتك قللتي القطعه هترمي معاكي اكتر من كده. لو انا هقلي بقى جزء تاني لازم اشيل باي مصفى. لو ما عندكوش الماسك دوت ممكن باي مصفى الم كل الكريسبي اللي وقع ده عشان ما يتحرقش. اوكي بس اديني خلصت كده الوصفه زي ما انتم شايفين كده. ادي النتيجه بصراحه روعه. هي سخنه طبعا مولعه، هحاول افتحها لكم واوريها لكم من جوه كده. يبقى احنا الكميه دي عملت معانا، بصوا يعني الاربع بطاطسات والربع حمص، بص عملوا معانا كميه حلوه قوي قوي. فلو صغرتي هترمي اكتر من كده زي ما بقولك. بصوا الشكل، بصوا تحفه بصراحه ومغذي جدا، في مكونات رائعه وفي نفس الوقت تغيير بالنسبة للبطاطس. ووجبة تعتبر اقتصادية حتى لو من غير صيام، وجبة اقتصادية. ممكن بقى جنبيها شوية كاتشب بقى كده، ولو جبنا عيش كايزر وحطينا طماطمايه او فلفلايه وحطينا معاها قطعة البانيه وعليها شوية كاتشب، مش هتختلف عن البانيه العادي. طبعا احنا بنقول للاطفال ان ده بطاطس بانيه عشان برضه هم لما يدوها يحسوا ان هي بطاطس مش لحمه او مش فراخ يعني. اوكي لكن هي كتغيير يعني. ندوق بقى ونسمع صوت القرمشه وقد ايه هشه وجميله. طعمها رائع بصراحة ومقرمشة من بره وهشة حلوة قوي قوي وتشبع. على فكرة حلوة جدا وتشبع. يا رب الوصفة النهاردة تكون عجبتكم. يا ريت تعملوا لايك لو عجبتكم وتجربوها، واشوفكم في فيديوهات جديدة. وميرسي قوي ليكم. الى اللقاء.